السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ صحة؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ان شاء الله. المهم اليوم جيت نشارك معكم التريد بالطريقة ديال الام ديالي وعائلتي خوالاتي. المهم طريقه زوينة. المهم انا لقيتوني عجنت العجينة عادية، درت فيها الفينو force. المهم قد الفينو قد ال force، الكمية اللي بغيتو ديروا، زعما 5 كيلو force، نص كيلو فينو، 4 كيلو فينو، 4 كيلو force. بغيتو تزيدو تفوتو شوية د ال force على الفينو زيدو، بحال دابا ديروا جوج زلايف ونص force، ديروا جوج زلايف فينو. لقيتوني عجنتها. المهم هي كتبقى العجينة ديالو قاصحة، كنديروها كويورات على هذا الشكل صغيورين، كنديرهم انا كويورات على هذا الشكل صغيورين. صافي كنبداو نكورهم. المهم نتوما كتشاهدوا معايا. المهم هكذا كويورات صغيورين انت قد المشماشه. المهم هكاك كون قد المشماشه ولا صغيورين. كنكمل بهاد الطريقة، كنكور كلشي، كندير هكا كويورات. المهم بغيتو العجينة نشاركها معكم، راه كما كتشوفوا راه العجينة قاصحة، راه ما كنخدمش الزيت بزاف، غير كنديرهم هكا كويورات، كنديرهم هكا شوية د الفينو. هنا عندي فينو، عندي الزيت رومية عادية Lesieur. نديرهم هكا كويورات صغيورين. نتوما راه العجينة قاصحة، راه بزاف كنقطعها، كتمشي عادي، عجينه عادية ديال فينو force ومليحه. صافي ما كندير فيها لا خميره، قلت لكم عجينه عادية ما كندير فيها لا خميره لا سنيده لا والو، غير مليحة فينو force. كنعجنها بالماء دافي عادي بحال اللي كنعجن الملاوي وصافي. غير هي ما كنخلي العجينة ديالها شاده مزيانها، راه كنقطعها راه قاصحة. صافي كنمشي كنكمل على هاد الطريقة هكا حتى كنسالي الكمية اللي عندي كاملة. المهم انا نكمل هاد الشيء هكا ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا راه العجينة قاصحة، راه حتى كنقطعها بواحد الصعوبة، يعني عاود باش كينجح معنا خاصها تكون ضروري العجينة قاصحة بهاد الطريقة. الا كانت العجينة خفيفة راه ما غاديش يتفرق ليه. هنايا من بعد ما ساليت الكرات ديالي كما كتشوفوا. المهم انا راني غاسله البلاصة فين كنخدم بالتيد وجافيل. المهم مسحها مزيان نشفاها. المهم هنايا الكرات ديالي من بعد ما جا الاخر ما خدمتهم، كنجيب ثلاثة الكرات كندير سطح العمل بالزيت. المهم كنبدا ندقهم هكا، كنقرصهم غير تقريصاتها كما كتشوفوا صغيورين انتي خفافين، بثلاثة بهم نقرصهم غير قد هكا، غير شوية ما غاديش نرققهم، غير شوية. وكما كتشوفوا راه العجينة قاصحة. هانتوما كيجي زوين هاد التريد وناجح ورقيق. هانتوما تشوفوا في الاخر الطريقة. المهم الزيت ضروري، الزيت باش كيتورق. هنا من بعد ما درت لهم هكا قسمتهم على ثلاثة. هانتوما شوفوا السمك ديالهم ثلاثة. هادي الوسطية اللي غندير في وسطهم، عندي هنايا جوج ثلاثة د الحبات. هادي الوسطية كنشدها كنديرها في الفينو بجوج جهات. المهم هكا كنمرمدها في الفينو مزيان وكنحطها على وحده وعاود الاخرى، والزيت ضروري كندهن عاود وكنحطها هكا على اختها. المهم هكا على ثلاثة. هانتوما كيما كتشوفوا شي كي كيجيو وحده على وحده ثلاثة هكا غادي نصوبهم. غنكمل بهاد الطريقة حتى نسالي. المهم انا نعاود معكم وحده باش تفهموا مزيان. كدير وحده على وحده وكنحط هانتي هما ثلاثة الكرات. الاولى كنطلقهم بنفس الحجم بثلاثة بهم، كنخليهم غلاضين حيت دابا نورقهم مزيان. في الاخر غادي نورقهم، غنكون غادي نطيبهم حتى كنكمل كلشي الكمية اللي عندي. الا درتو كمية كبيرة. ديروا واحد العدد واحد شوية وداك الساعة تطيبوا وعاد كملوا باش ما يترخف لكمش بزاف. هانتوما هنايا voilà، ومن بعد ما درت 3 كندير الزيت، ضروري من الزيت باش يتورقوا. هذه اللي غندير في الوسط كنمرمدها في الفينو، ها كندير فيه لا خميره لا والو. هانتوما مرمدتها مزيان في الفينو وكنحطها، المهم يكونوا قد قد. هانتوما ها هي، وعاودو كنجيب الاخرى ونديرها عليها، راه دهنها بالزيت، انا كتكونوا داهنينها بالزيت مزيان باش كيتفرقوا. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو وحده على وحده 3. غنزيد معكم وحده ونتلاقى معكم غير نكون كنطيب ان شاء الله. نكمل الكمية اللي بقات لي تنكون كنطيب. طريقه سهلة بسيطة، هذه هي الطريقة حنا اللي كنديرو من ديما، من نهار عقلت على الوالدة والعائلة كاملة كديرها. دابا كنخدم انا بها les commandes، الصراحة كيجي زوين. الزيت ضرورية. يحمقوا عليه الكليانات ديالي، كيجي مورق زوين. المهم الزيت ضروري من الزيت، حيت الزيت هي اللي كتورق لنا، الا ما كانتش الزيت راه ما غاديش يجي مورق. هانتوما حطيت هذيك الاولى راه دهناها، الثانية مرمده بالفينو، الثالثة مدهونه بالزيت. الجهة اللي كتكون اللي غادي نديرو في الوسط هي اللي كندهنو بالزيت، اللي كتكون ما بين الوسطية والتحتيه. المهم هي اللي كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة. 3 وكنحط. المهم راه الطريقة سهلة وواضحة. نزيد معكم هذه 3 الكرات. دابا واخا تلقوهم بلا زيت ماشي مشكل، المهم الزيت غير فاش تكونوا ضروري فاش تلقيوهم وحده مع وحده ديري لهم الزيت مزيان، الزيت مزيان. كيجي زوين هاد التريد، ناجح مورق ورقيق، كيجي بزاف، كيجي زوين بصراحة. هانتوما كنفرق بالزيت، ها كنهز كمية الزيت يدي ونديرها. هذه اللي في الوسط نمرمدها في الفينو مزيان، راه كنمرمدها حتى راه كتبقى تبان لي حتى بلاصة بيضة، العجينة كلها مرمده في الفينو وصافي. وكنحطها على الاخرى الجهة اللي هذه الجهة هذه هي اللي فيها الزيت، هي اللي كندير هكا على الجهة اللي فيها الفينو على صافي. هانتوما معايا. المهم انا نكمل بهذه الطريقة حتى الاخر ان شاء الله، حتى نكمل الكمية كاملة اللي عندي ونرجع نطيبها معكم. المهم هنايا من بعد ما ساليت التكراس ديالي، هانتوما نبدا من داك الواله اللي درت، ها هي من بعد ما ساليت راه كيترخى ما كيبقاش البنات قاصح. ها هي كنبدا هنايا نكرسهم. هنا راه شعلت على المقله كتسخن حدايا، كنبدا نكرسهم مزيان. هنايا ضروري كندير شوية الزيت باش كيمشي ليا ما كيتقطعش. هذا هنايا حداكم باش يصلح ليا فين نكرس، بقى ليا البلاصة. كنقرصو حتى كيبان ليا الرخام، المهم رقيق غير بشوية باش ما يتقطع لكمش. انا كنقرصو حتى كيبان ليا الرخام. هانتوما شفتي شحال رقيق. المهم نتمنى تكون كتبان لكم حيت راه الشميشه ضاربه رقيقه، هانتوما صباعي كيبانو. من بعد ما كنقرصو كنهزو كيكون هادي ما نخليوهاش تسخن بزاف، يلا نشعلو عليها شوية. كنقص لها انا العافية حيت هادي اول وحده غادي ندير، غادي نطيبها معكم. كنقص ليها العافية هانتوما ونحط، نهزها ونحط. كنهزو كيكون ما غادي ما نخليوهاش تسخن بزاف، يلا نشعلو عليها شوية، كنقص لها انا العافية حيت هذه اول وحده غادي ندير، غادي نطيبها معكم. كنقص ليها العافية هانتوما، ونحط نهزها ونحط. هانتوما كنقلبها البلاصة كلها تبدا تحمر. ها هي بدات تبان لكم، بدات كتنفخ، ها هي شتي بدات كتنفخ معانا. عاود نقلب البلاصة، ما نخليهاش تتحمر. ها هي شتي كما كتشوفوا كتنفخات. من بعد ما كتنفخ ليها هكا كنضرب عليها هكا باش كيخرج الهواء، ونحطها شوية هكا هي في البلاصة ها، ونلوح في القصعه كيكون سخون، كنفرقوها نتوما بكل سهولة كتفرق سخونة. المهم ها انتم شفتي المهم نديرو وحده اخرى معاكم وعاد نفرقو من حتى ما تبرد شوية هذيك حيت سخونة بزاف. سمحوا لي دوختكم، راه كنصور غير بوحدي، بغيتكم تشوفوا المراحل كاملة. كنقرب لكم عاود كنرجع للنيت الوالا، ديما كنبداو من الوالا حيت هما كيكونوا ترخاو. ها كنرقها مزيان، كنستعمل شوية د الزيت باش كتمشي ليا ما كتقطعش. كنبقى نرقق حتى كيبان سطح العمل. حنا هذه هي الطريقة اللي كنديرو من ديما، من شحال هذه كنخدم بها، كتجي زوينة، كيجي رقيق، ما كنديرش الطريقة الاخرى. ديك الطريقة كيديروهم كبيورات وحده على وحده، انا وليت حتى الطريقة كتجيني سهلة، كتجيني سهلة دغيا كنطيب. المهم هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما رقيقه، كنهز ونحط راه كيتهز دغيا حيت شد راسها. عاد نزيد نقرب معكم. راه هنايا نتوما كما كتشوفوا نقلب في البلاصة. بغا يدير لها شوية الزيت ديرو، انا ما كنديرش الزيت صافي، داكشي باش كنقرص راه فيه الزيت صافي بارد. هانتوما شتي كي كتنفخ، يعني راه مورق ناجح 100%. هاد الطريقة راه كتجي ناجحة. شتي كنهزو كنديرها هكا شوية، باش علاش كندير لها هكا؟ باش كيطيبوا لها هاد الجنيبات كيكونوا باقيين مزيان في الحرف ديال المقله، ما كيكونوش وصلهم العافية كيطيبوها. كندير لها هكا باش كتسرق. المهم انا ولحت كيجي سخون شوية، نقطع معاكم حتى نسالي الطياب ان شاء الله ونرجع نوريكم النتيجة النهائية. هنا من بعد ما ساليت الطياب كما كتشوفوا ها هو هذا. هنا راني فرقت هاد الكمية كاملة، ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما خليت لكم هنا شي حبات، ها نتوما كيتفرق بسهولة. شتي شوفوا راه اليد ديالي كيبان، ها انت راه بسهولة كيتفرق بزاف. ها شوف راه رقيق، اليد ديالي كيبان. ها هما شتي كيتفرق بسهولة، يدي كيبان راه رقيق كيجي غزال. غير جربوه بهاد الطريقة، ما غاديش تعاودوا ديما تخدموا بها. سهلة، انا بالنسبة ليا سهلة، ما كتخلي العجينة دلكيها شوية ولا خليها ترتاح ولا عجنيها عادي. انا ما كندلكهاش، كنعذبش معاها راسي. كنعجنها شوية قاصحة، نخليها واحد 15 دقيقة حتى ل 20 وكنبدا نطيب. صافي ها نتوما شتي طريقه سهلة كتفرقها. ها نتوما صافي. المهم بعد هكا خلاص كان الطريقة ديال التقطيع ديالي هكا كيبغيو ال client، يبغي يقطعو بالطريقة العادية كيشنفو بيديه، باي طريقه انا هكا كنقطعو لهم، وهما كيبغيوه بهاد الطريقة كنلويه بهاد الطريقة عادي. كنجيب موس كما كتشوفوا ونبدا نقطع، كيبغيوه رقيق. كنمشي بهاد الطريقة. راه هنايا يلاه ساليت الطياب، ما عندي ما خليتوش كاع لا يبرد لا والو، راه مازال دافي، هو اصلا دغيا كيبرد. صافي راه دغيا يلاه ساليت، ما كاملاش حتى 3 دقائق دابا ملي ساليت الطياب. صافي انا كنقطع مباشرة، ما تخافوا منه، ما كيتعجل ما والو. انا نسالي التقطاع ونشارك معكم كي كيجي. هنايا من بعد ما قطعتو هانتوما كما كتشوفوا، شوفوا النتيجة كي كتجي. المهم انا غادي نضطر انني نحطو لكم هنا هنايا اللي تقطعتو باش تشوفوا النتيجة. شوفوا تبارك الله كيجي، هانتوما شوف كيجي زوين غزال البنات. شوف الشريطه خويط خويطات رقيق، هانتوما ما معجن ما كيتعجن، واخا راني في البلاصة كما قلت لكم، كما صوبتو كما قطعتو كما طفيت البوطه قطعتو، راه ما كيتعجن ما والو. هانتوما صافي نخليه هكا شوية يزيد يبرد هكا مزيان. المهم اللي بغى يقدمو في نهار يقدمو، اللي بغى يديرو بنهار قبل يوجدو بنهار قبل عادي، زعما يسقيه وداكشي يسقيه. المهم هانتوما شوفوا تبارك الله، ها هو البنات. نتمنى يعجبكم وتشاركوا معنا في القناة. هذا اللي بغى الطريقة ديال العجينة ما فهمش، هي سهلة عليها ما شاركتهاش معكم، عادية عليها ما شاركتهاش، ولكن هانتوما كيف تشوفوا النتيجة. المهم هو الطريقة من العجينة، حتى اللي ما عندوش الفينو بغى يدير الزرع ديال الدار يديرو. شوفوا البنات رقيق، هانتوما المهم هنايا نكون ساليت معكم الفيديو، نتمنى يعجبكم، بينا الاعجاب ديالكم، تخليو like و j'aime و commentaire زوين ان شاء الله. بالصحة والراحة.